طلابنا الأعزاء أهلا بيكم. هنكمل الجزء بتاع التكاثر في النباتات الزهرية، والجزء ده ظريف جدا رغم إن فيه كتير منكم يقول لك النبات رخم. النبات جميل، النبات حلو، النبات تخلي بالك منه، النبات ده في حياتنا. اصلا لما باجي بتكلم على الانسان بطبق على نفسي، انما النبات طب ما انت بتاكل نبات وبتشوف النبات وبتتفرج على الزهره، الحاجات دي لازم تبقى مطبقه، والحاجات دي حتى من نطاق المعلومات العامه لازم تبقى موجوده عندك. تعالى كده اما نتفق مع بعض وبنقول اعمل حسابك ان في عمليه تلقيح في النبات، ومعناها ان حبوب اللقاح هتتنقل، تنتقل من متك الى الميسم. دي كده اسمها عمليه التلقيح. افهم الحته دي حلوه قوي وخلي بالك منها. قال لي انت عارف اول ما حبه اللقاح تتنقل تروح على الميسم، بس هنا اهو تبص تلاقي المبيض ده اهو نفخ كبر وحلو كده، واعمل حسابك ان المبيض ده هيكون مين؟ الثمرة على طول. استاذ ده تلقيح لسه ما حصلش اخصاب. حصل اخصاب ما حصلش اخصاب، الثمرة هتتكون. يبقى تعمل حسابك ان عملية التلقيح بمجرد ان حبة اللقاح وصلت للميسم هنا اهو، ده بيحفز الاكسينات حضرتك انها تنفخ المبيض وتكون ثمرة حتى لو ما حصلتش عملية الاخصاب. يبقى انت اول ما الحبة دي تلاقي المبيض اتنفخ كده اهو وكون الايه؟ الثمرة. طب افرض حصل الاخصاب، حلو قوي، الاخصاب ده هيكون ايه بقى؟ الاخصاب ده هيكون البذرة. يبقى انا التلقيح عاوزه علشان يكون الثمرة، الاخصاب عاوزه عشان يكون البذرة. فلو حصل تلقيح وحصل اخصاب يبقى هتتكون ثمرة ومليانة بذور. طب لو حصل تلقيح وما حصلش اخصاب يبقى هتتكون ثمرة من غير بذر. احسن، ايوه ماشي، انا عارف ان احسن ان انت فرحان ان هي هنا مش هيحصل او هتاكل ثمره من غير بذور، ولكن في عمليه التكاثر لا، هي مش حلوه قوي. طيب خلاص ماشي، يبقى هنا اساسيات احطها في دماغي. بمجرد ان حبه اللقاح وصلت هنا تتكون الثمره. اذا اخصبت البويضه بقى، حصلت عمليه اخصاب تكون البذره. وتعالى اما نشوف اللعبة هتتم ازاي. قال لي بص، علشان تفهم عملية الاخصاب هناخدها على مرحلتين. اول حاجة ان يحصل انبات لحبة اللقاح، ودي المرحلة الاولى، ان حبة اللقاح تبدأ تنبت. بعد كده تحصل حاجة اسمها الاخصاب المزدوج. مش فاهم منك حاجة، بالراحة عليا. اول ما حبة اللقاح تبدأ توصل حضرتك هنا اهو عند الميسم، هنا انتهت عملية التلقيح وبدأنا نخش في عملية الإخصاب. الحبة اللقاح اللي واصلة منظرها ايه؟ قال لي حباية زي ما قلنا لها جدار سميك جواها نواتين، واحدة اسمها أنبوبية والتانية اسمها نواة ايه؟ مولدة. أنا هروح أتكلم معاهم. انتي اسمك ايه؟ قالت لي اسمي نواة أنبوبية. وانتي اسمك ايه؟ قالت لي أنا نواة مولدة. طب سموكي أنبوبية ليه؟ قالت لي علشان أنا دوري أكون أنبوبة اسمها أنبوبة اللقاح. طب وانتي سموكي نواة مولدة ليه؟ قالت لي عشان أنا بولد بعد كده نواتين، وهنشوف الكلام ده دلوقتي. خلاص بصي بقى، يلا يا حبة اللقاح، انتي وصلتي موجودة هنا. أول ما هنا تبدأ النواة الأنبوبية تقول لي أيوة بقى، أنا عاوزة أكون أنبوبة لقاح. الأنبوبة اللقاح اللي أنا هكونها، وده دور النواة الأنبوبية، أنبوبة اللقاح هتخترق الميسم وبعدين تمشي أهو، ماشي معايا، دخلت على القلم، راحت على المبيض. رايحة فين بالظبط؟ رايحة عند الحتة اللي بيتم فيها إخصاب البويضة. الحتة دي اللي هي اللي احنا قلنا اللي ما بيبقاش فيها الغلافين، الحتة دي اللي اسمها منطقة النقير. وتفضل حضرتك تخترق الميسم والقلم والايه والمبيض، وكده تقول لي الحمد لله
انا عملت الدور بتاعي. يبقى النواة الانبوبية دورها انها تكون انبوبة لقاح تخترق الميسم ثم القلم ثم المبيض، وهنا النواة الانبوبية نقول لها بودعك، باي باي نواة انبوبية، لانها تبدأ تتلاشى. وهنا تبدأ النواة التانية حضرتك اللي هي اسمها النواة المولدة تبدأ تنقسم، تولد وتكون نواتين ذكريتين. اللي قول لي يا أستاذ، هي النواة دي حضرتك النواة دي المولدة دي كام نون؟ بتبقى نون. هذه النواة المولدة هتنقسم ميتوزي وهتبدأ تكون نواتين ذكريتين، والنواتين الذكريتين دي فيها نون ودي فيها نون. وكده دي اول خطوة اللي احنا بنسميها خطوة اول خطوة اللي هي انبات حبة اللقاح. خلاص جميل قوي، خلاص الانبوبة اتكونت، خلاص اهي الانبوبة اتكونت وعندي نواتين ذكريتين هم، واحدة اسمها نون والتانية نون. ادي اهي حضرتك اهو نون ذكرية والنون التانية اهي، وادي حضرتك دخلت من ثقب النقير اهي، وادي جوه الكيس الجنيني اهو. واحنا قلنا عندنا 6 خلايا ونواتين اللي قريبين من النقير. في خليه مقلبظه اسمها خليه البيضه وجنبها خليتين بيساعدوها، وفي حضرتك نواتين اسمهم النواه الكيس الجنيني او النواتين القطبيتين، وفي بعيد البعد الثلاثه ده هم اللي بعاد عن النقير اسمهم الخلايا السمتيه. حلو قوي. في حاجتين هيحصلوا دلوقتي، لازم حضرتك النواة الذكرية دي تتجوز حاجة من جوه، ولازم النواة الذكرية التانية تتجوز حاجة من جوه. تعال اما نشوف العمليتين اللي هيحصلوا هم مين. قال لي بص يا أستاذ، شوف اللي هيحصل بقى. هتبدأ النواة الذكرية الأولى اللي هي قيمتها نون، تعالي يا عسل خشي، تبدأ تخش نقيلك حد تتجوزيه من اللي قدامك. عندك 6 خلايا وعندك نواتين اللي هم دول، شوفي هتتجوزي منين. قالت لي بص انا عيني من الحلوة ده هي اللي هي البيضة الجميلة ده هي، خلية البيضة دي قيمتها نون. فهنا هيحصل حضرتك اندماج هنا لخلية الذكرية اللي هي نون مع الخلية نواة الخلية دي اللي هي خلية البيضة، ونون ذكرية مع النون بتاعت البيضة، الاتنين هيكونوا زيجوت. والزيجوت ده بيبقى كام نون؟ الزيجوت ده بيبقى 2 نون. والزيجوت ده ان شاء الله هيبدأ ينقسم انقسام ميتوزي ويكون الجنين ويكون النونو. يعني لما ده هتندمج مع ده النونو هيتكون، وده الجنين اللي موجود عندي جوه البذرة. يبقى دي اسمها اول خطوات عملية الاخصاب المزدوج، اخصاب خلية البيضة. يبقى هنا دي حضرتك دي اخصاب مزدوج، يعني اخصابين. الاخصاب الاول خلية ذكرية مع خلية البيضة، نواة دي مع النواة دي هتكون زيجوت 2 نون، ثم يتكون النونو اللي هو الجنين. وانت يا زكريا يا تانية ناوية تتجوزي مين؟ ايه رأيك في الحلوين المساعدين؟ مش عاجبني. ايه رأيك في السمتية ال3 الحلوين دول؟ تنقيلك واحدة وتجوزيها. قالت لا مش عاجبني، انا معجبة جدا بالنواتين دول. ايه ده انت هتتجوزي انوية؟ قالت لي بص بقى، انا كخلية ذكرية قيمة ان عندي نواة نون هبدأ اندمج مع نواة الكيس الجنيني اللي هما الاتنين مع بعض. ايه اللخبطة دي؟ ده انت نون وهي دي نون والتانية دي نون. قالت احنا ال3 كده هنبقى عمل جماعي وهنندمج كلنا مع بعض. هو في كده يا جدعان؟ يعني نواة تندمج مع 2؟ ده انتوا هتبقوا 3. قالوا فده هيبقى اسمه عملية الاندماج الثلاثي، حيث تندمج النواة الذكرية التانية مع نواة الكيس الجنيني او حضرتك اللي هم النواتين القطبيتين، وده هيكون حضرتك نواة الاندو سبرم، ونواة الاندوسبرم دي 3 نون. وان شاء الله نواة الاندوسبرم دي بقى هتبدأ تنقسم حضرتك وتكون نسيج اللي هو نسيج الاندوسبرم. ونسيج الاندوسبرم ده
علشان اكل المحروس اللي هو الجنين. يبقى ده اسمها عملية اندماج ثلاثي. ما المقصود بالاندماج الثلاثي؟ اندماج ثلاثي يعني 3 اندمجوا مع بعض، حيث تندمج احدى النواتين الذكريتين مع نواة الكيس الجنيني وتكوين حضرتك الاندوسبيرم. نواة الاندوسبيرم ثلاثية المجموعة الصبغية 3 نون التي تتحول إلى نسيج الاندوسبيرم، وده هو الوضع حضرتك دلوقتي. ده حضرتك اسمه الاندماج الثلاثي. لما الاثنين دول يحصلوا بيسموها عملية الإخصاب المزدوج. يبقى في فرق بين الإخصاب المزدوج والاندماج الثلاثي. الاندماج الثلاثي ده جزء من الإخصاب المزدوج، وده حضرتك كده الوضع جوه هنا جوه حضرتك الكلام ده. قال لي ممكن نظبط شوية أرقام كده مع بعضينا، وماله؟ قال لي لو سمحت عدد الأنوية الذكرية الناتجة من انقسام خلية جرثومية أمية في متك الزهرة. هم قالوا لنا الخلية الجرثومية الأمية اللي هي قيمتها كام؟ 2 نون، هتبدأ تنقسم ميوزيا لتكوين 4 خلايا تسمى بالجراثيم الصغيرة. قال لي واعمل حسابك ان الجرثومة الصغيرة طالما نشأة من انقسام ميوزي هتبقى احادية المجموعة الصبغية. قال لي جميل قوي. قال لي بعد كده المفروض ان الجرثومة الصغنططة دي تتحول لحبة لقاح، هيحصل شوية تحورات. قال لي هيتكون لها جدار سميك، هتتحول حضرتك النواة، حضرتك هتنقسم نواتها لتكوين نواتين. النواتين دول واحدة منهم اسمها النواة الأنبوبية والتانية المولدة، وبالتالي حبة اللقاح الواحدة هتلاقي فيها نواة أنبوبية ونواة مولدة. طب أنا عندي 4 حبوب لقاح، يبقى منطقي إن أنا عندي 4 أنوية أنبوبية وعندي 4 أنوية مولدة. ما تنساش إن النواة المولدة هتولد، وكل نواة مولدة هتكون نواتين ذكريتين عشان هي بتخش بكومين حضرتك وهي داخلة في عملية الإخصاب المزدوج. وكده حضرتك أقدر أقول لك بما أن أنا عندي 4 أنوية مولدة والنواة المولدة بتطلع نواتين، إذا يبقى أنا عندي 8 أنوية ذكرية. إذا الجرثومية الأمية الواحدة اللي هي حضرتك بتبقى بتنقسم تديني 4 خلايا تتحول إلى 4 حبوب لقاح. كل حبة لقاح من ال4 فيها نواتين ذكريتين، دي فيها 2، دي فيها 2، دي فيها 2، دي فيها 2. يبقى أنا عندي 8 أنوية ذكرية وعندي 4 أنوية أنبوبية. وشوف بقى انت ظروفك في الحسابات لما يعوز يجيب اي حاجة. تعال نحل. اختر الاجابة الصحيحة من بين الاجابات اللي قدامك. ما اقصى عدد من حبوب اللقاح الناتجة بعد مين؟ بعد نضج متك زهرة يحتوي كل كيس منه على 100 خلية جرثومية أمية. استنى، المفروض ان انا المتك عندي بيبقى فيه قد ايه؟ المفروض المتك عندي بيبقى فيه 4 اكياس لحبوب اللقاح. تخلي بالك بقولك كل كيس فيه في 100، يعني الكيس ده فيه 100 جرثومية وده حضرتك فيه 100 جرثومية وده فيه 100 جرثومية وده في 100 جرثومية وهو عاوز اقصى عدد من حبوب اللقاح بافتراض ان 100 كلهم هيطلعوا. بالنسبة لواحدة بتطلع 4 يبقى 100 اللي هنا هيطلعوا 400. حلو. 100 اللي هنا هيطلعوا 400 وال100 اللي هنا يطلعوا له 400 وال100 اللي هنا يطلعوا 400. يبقى لو قلت لك احسب لي اقصى عدد لحبوب اللقاح على اعتبار ان كل كيس هيبقى فيه 100، هقول له يبقى كله 1600. تعالى يا باشا معايا. اي الاشكال التالية لا يحدث بها تلقيح ذاتي؟ تلقيح ذاتي معناه هو انتقال حبوب اللقاح من متك زهرة إلى ميسم نفس الزهرة أو زهرة على نفس النبات. دي حضرتك
دي زهرة مذكرة، ادي هنا هيحصل فيها تلقيح ذاتي من دي، وبما ان هم حضرتك على نفس النبات فده هنعتبره تلقيح ذاتي، يبقى مش هختارها، دي مش معايا. دي هنا حضرتك ممكن تودي من هنا لهنا، وخاصة ان الشروط والمتك اعلى من الايه، من الميسم، فدي برضو مش هختارها. دي فيها تلقيح ذاتي، والله دي تبقى حرة، ممكن حضرتك تطلع من هنا لهنا او تجيب من هنا تودي على هنا، وكل ده على نفس النبات، اذا ده كله تلقيح ذاتي. انما هنا الواضح ان الزهرة دي وحيدة الجنس، دي زهرة مذكرة، لازم تشوف زهرة تانية مؤنثة علشان يحصل التلقيح حضرتك هنا. يبقى هو هنا حضرتك كلهم اي الاشكال التالية صعب لا يحدث فيه التلقيح الذاتي، يبقى هختار الشكل ده. تعالى اما نكمل. السؤال بيقول الاشكال التالية توضح حبوب اللقاح لثلاثة انواع مختلفة من النباتات عند فحصها بالميكروسكوب الضوئي بنفس قوة التكبير، أي منها يمكن أن ينقل بسهولة بواسطة الحشرات لإتمام عملية التلقيح. بص بقى يا باشا علشان تبقى فاهمني كويس. الحشرة ديت هي عبارة عن الرجل بتاعتها بيبقى فيها زي الرصغ كده، قال لي حضرتك الحشرة بتبقى رأس، صدر، بطن، 6 رجول. الارجل بتاعتها دي تبع الارثروبودا او مفصليات الارجل، وبيبقى في حضرتك اطرافها بتبقى بتسمح ان هي تشد او تشيل حبة اللقاح إذا كانت خشنة. لازم السطح بتاع حبة اللقاح عشان يحصل التلقيح الحشري لازم السطح يبقى خشن عشان يقدر يلتصق بمين؟ برجل الحشرة. الواضح ان السطح هنا معظمه ناعم وهنا السطح معظمه ناعم، هو ده هو السطح الخشن اللي ممكن حضرتك يلبس في جزمة الحشرة او في رجل الحشرة. وهي الحلوة دي بقى كده هتبدأ تشيل حبة اللقاح دي وتفضل تطلع تجري بيها، ولما تطلع تجري بيها تلاقي ميسم موجود بيلزق بيلزق حضرتك. بمجرد ما الحشرة تقف هنا اهو تبدأ تلزق حبة اللقاح في الميسم اللزج، ودي نعمة من عند ربنا علشان يتم التلقيح بواسطة الحشرات. ده تخلي بالك منه. ايه كمان؟ قال لي بص الرسم اللي قدامك بيعبر عن عدد المجموعات الصبغية في دورة حياة احد النباتات الزهرية. قال لي بص انت بدأت بأحد النباتات الزهرية 2 نون، اكيد النبات الزهري ده كون س ودي صاد والاتنين احاديين المجموعة الصبغية، يبقى ممكن واحد منهم يبقى حبوب لقاح، وعندي بويضات اندمجوا مع بعض. طيب قال لي س وصاد دي حضرتك الاتنين، قال لي س وصاد، س اهي س ده انقسام ميوزي يبقى ده انقسام ميوزي. طب وصاد؟ صاد ده حضرتك هو عملية الإخصاب لأن هيندمجوا الاتنين مع بعض عشان أرجع تاني 2 نون، ودي الفكرة بتاعتي. يبقى هنا حضرتك انقسام ميوزي علشان تتنقل من 2 نون لنون، يبقى س هي الانقسام الميوزي وصاد الإخصاب. تكوين الثمرة والبذر لازم نبقى متفقين، وقلنا الكلام ده في الأول، ان علشان الثمرة تتكون، الثمرة بتتكون منين؟ من المبيض. الثمرة مين في دول؟ الثمرة اللي بحق وحقيقي الجزء ده هو الثمرة. استنى هو الكاس يا استاذ بيمشي، التويج بيغور في داهية، الطلع معرفوش، التخت المفروض انه يمشي، التخت ده اللي بيتثبت عليه المحيطات كلها، الميسم سمعني اغنية الوداع، القلم بودعك. والمفروض لا يتبقى من الزهرة دي كلها غير مين؟ غير المبيض بتاعها. المبيض ده هو يا باشا هيكون هيكون الثمرة.
وكتير مننا لما بيمسك ثمرة كده برتقانية ولا حاجة بيلاقي البرتقانة فيها نقرة من فوق وفيها نقرة من تحت. ايه النقرتين دولت اللي موجودين في معظم الثمار؟ قال لي بالنسبة للنقرة اللي فوق اللي هي الحتة اللي كان متصل بها مين؟ القلم. وبالنسبة للنقرة اللي تحت الحتة اللي كان ماسك فيها مين؟ التخت. وده السبب ان معظم الثمار لازم يبقى فيها النقر دي. كاس يسمعني اغنية الوداع، التويج باي باي، الطلع باي باي، المتاع ميسم باي باي، والايه والقلم باي باي، وكمان التخت باي باي، ولا يتبقى منها غير مين؟ المبيض بس هو اللي بيكون الايه؟ الثمرة. وده المفروض الوضع الطبيعي او الوضع الشائع. قال لي جميل، قال لي الثمرة بتبقى المبيض. قال لي مش الثمرة دي البويضة دي مش أخصبت؟ قال لي حضرتك البويضات المخصبة دي هي اللي بتكون البذور. يبقى البذرة اعرف ان هي بويضة مخصبة. يبقى كده عشان نبقى مع بعض كده اهو، دي اساسيات يعني حتى لو ما بتاخدش احياء دي لازم تبقى عارف. المبيض ده هو يا استاذ هو اللي بيكون الثمرة، اما البويضات ده هي يا استاذ فهي اللي بتكون البذرة. فالبذرة حضرتك هي بويضة مخصبة، طالما البويضة اخصبت هتكون المبيض هو الثمرة، والبذرة هي البويضة المخصبة، وبالتالي جدار المبيض هو جدار الثمرة. قال لي طيب وجدار البويضة هو غلاف البذرة اللي موجود عندك. يبقى دي لازم تبقى فاهم الكلام ده. المبيض هو الثمرة والبويضة المخصبة هي البذرة، واعمل حسابك ان جدار المبيض هو جدار الثمرة او غلاف الايه؟ الثمرة. طب تعالى اما نخش جوه كده ونتفرج على دي. خلاص المفروض انها تكون البذرة خلاص. بص بقى، بالنسبة للخلايا السمتية الثلاثة سمعني اغنية الوداع. بالنسبة للخليتين المساعدتين سمعني اغنية الوداع. وده هو المفروض ان هو كون النونو، وده هو كون الاكل بتاع النونو اللي هو الاندو ايه؟ سبيرم. يبقى بتتحلل الخلايا ايه؟ الخليتين المساعدتين والخلايا السمتية باي باي. طب بالنسبة للثقب ده هو، قال لي مش دي بذرة؟ هيفضل ثقب موجود في البذرة عشان لما تزرع البذرة وتديها انبوب مية تبقى تخش لها شوية المية من الثقب ده. يبقى ثقب النقير كان له فايدة في حضرتك في البويضة ان هو عملية الاخصاب، ولما تبقى هي تتحول لبذرة تبقى هو مسؤول ان المية تخش علشان حضرتك يحصل عملية بات حضرتك. وطبعا الغلاف بتاع البويضة يتحول لغلاف لمين؟ للبذرة. ولازم تخلي يبقى المبيض اللي هو هيبقى الثمرة، وجدار المبيض هو غلاف الثمرة، والبويضة المخصبة هتتحول لبذرة، وأغلفة البويضة هي غلاف البذرة، والثقب المنطقة الغير مغلفة اللي كان بيتم منها الأخصاب اللي هو ثقب النقير هيتحول إلى ثقب موجود في البذرة، وعن طريق البذرة لما تتزرع تخش المية، أنبول المية حضرتك عشان إيه؟ يحصل عملية الإيه؟ الإنبات. الحاجات دي لازم تبقى مخلي بالك منها. في ثمار كدابة. المفروض الثمرة بتيجي من المبيض، لو دخل اي حاجة غير المبيض في تكوين الثمرة اعمل حسابك ان الثمرة دي كدابة. لو اي جزء غير المبيض تضخم وتشحم بالغذاء فاعرف ان الثمرة دي كذابة. اشهر الثمار الكدابة التفاح. التفاح كداب لان التفاح ده اصلا تخت، اللي احنا بناكله ده كله تخت اصلا. ما هو التخت فيه حضرتك بيبقى تخت مقعر، مش التخت ده يا استاذ انت كنت بترسمه كده، ما هو مش كله كده، ساعات حضرتك التخت بيبقى عامل كده اهو. بص بقى، بص ده هو اصلا المبيض اهو، وادي ده حضرتك القلم اهو،
وده هو الميسم اهو، الحته الصغنططه اللي جوه ده المبيض. انما ده كله هو ايه ده بقى؟ ده اللي محيط بيه ده اسمه ايه؟ ده هو التخت. فطالما دخل في الثمره اي حاجه غير المبيض تبقى بتكذب علينا، وهنسميها ثمره كدابه، ودي اسمها الثمره الايه؟ الكاذبه. تعال لما نشوف شويه ملحوظات جميله. قول لي يا كابتن، عدد الانويه التي تشارك في تكوين البذور او الحبه هما 5 انويه. قال له 5 انويه، عد معايا. زكريا اولى 1، زكريا تانية 2، الزكريا الاولى هتخص بالنواه دي اللي هي نواه البيضه دي 3، الاتنين دول دي 4 ودي 5. يبقى لو سألتك مين ال5 أنوية اللي بتشارك في تكوين البذرة، السبب الرئيسي في تكوين البذرة طبعا هنا هقول له النواتين الذكريتين، نواة البيضة، نواة الكيس الجنيني. وكده يبقى احنا جمعنا مع حضرتك كم نواة؟ 5 أنوية اشتغلوا في الموضوع. اعمل حسابك ان المساعدتين النواتات الانويه بتاعتهم باي باي بودعك لانه مالهمش دور، والسمتيه مش هيبقى لهم دور. جميل قوي الكلام ده. انا عاوزك تخلي بالك من الوضع دلوقتي بعد ما تمت عمليه الاخصاب. تعال اما نخش جوه الكيس الجنيني ونشوف مين اللي هناك. اللي هناك البيضه، ما تقولش بقى بيضه خلاص تم الاخصاب بقت جنين. طب ماشي، النونو دوت الجنين دوت مش عاوز ياكل؟ قال لي قال لي ما هو حضرتك حصل الاندماج الثلاثي، وحصل ان النواتين دولت اللي كانوا هنا اللي كانوا في النص دول اندمجوا مع نواه زكريا وكونوا بالاندماج الثلاثي نواه الاندوسبيرم ثلاثيه المجموعه الصبغيه اللي انقسمت بعد كده وكونت نسيج الاندوسبيرم. بص بقى وعلشان نبقى مع بعض، انت يا نونو انت عاوز ايه؟ بص احنا اكلك اهو، احنا مجهزين لك شويه اندوسبيرم حلوين، كل منهم يا حبيبي. اكل منهم امتى؟ طول ما انت موجود جوه البذره كل منهم، واعمل حسابك ان الاكل عشان يكفيك. اعمل حسابك يا نونو يا اللي جوه، اعمل حسابك ان البذره دي هناخدها نزرعها. البذره دي هتاخد وقت على ما يتكون الجذر ويبدا يمتص الميه، فاعمل حسابك يكفيك كمان عشان عمليه الانبات. يبقى بص انا منبه عليك اهو يا نونو يا اللي جوه، اعمل حسابك ان الاندوسبيرم يكفيك طول ما انت قاعد في البذره وعلشان يحصل عمليه الانبات. النونو دوت مع الاسف في نوعين منه. في نونو بيسمع الكلام، قال لي اللي هو النونو اللي فعلا الاندوسبيرم بيبدأ ياكل الاندوسبيرم وده بيكفيه وده ما بيخلصوش، وده نونو مش مفجوع بياكل الاندو سبيرم بتاعه وبيفضل الاندوسبيرم موجود معاه. والنوع ده من البذور الذي لا يستهلك الاندوسبيرم، لا يتغذى الجنين على جميع الاندوسبيرم، بيفضل عينه معاه. ده بيسموها نونو محترم او بذور اندوسبيرمية لانها لا يستهلك الاندوسبيرم بتاعه. في نونو تاني بقى نونو طفس. حبيبي الاندوسبيرم ده هيكفيك طول ما انت بذره، وعلشان الانبات بعد كده طول ما هو بذره يقوم جاي طافح يخرب عقلك ده انت خلصت الاندوسبيرم. قال يبقى النونو ده كده حضرتك احب ابشرك ان البذره دي اصبحت بذره لا اندوس برمية، لأن النونو طلع طفس حيث يتغذى النونو أو الجنين على جميع الاندوسبيرم أثناء تكوينه الجنين. بقى معقولة يعني احنا مجهزين لك أكل يكفيك تكوين جنيني وعملية إنبات تاني. المفروض حضرتك الاندوسبيرم ده هو يكفيه للتكوين الجنيني، وإيه كمان؟
ويكفيه لعملية الإنبات. إذا فضل الاندوسبرم موجود وكفاه وفضل موجود سمي البذرة إنها اسمها بذرة اندوسبرمية. إذا طفح الجنين كل الاندوسبرم اثناء التكوين الجنيني يخرب عقلك. طب واحنا هنكفيك منين؟ ما كده عملية الانبات. قال لك في الحالة دي هتكون الفلقتين مسؤولة انها توفر اكل عشان عملية الانبات. ولذلك حضرتك البذور اللا اندوسبرمية هتجدها في ذوات الفلقتين. وفي ذوات الفلقتين، ايوه يا باشا بس مش كلهم، في بعض ذوات الفلقتين ستجد ان هذا الجنين المفتري سوف يستهلك الاندوسبرم في عملية تكوينه الجنيني. وحطنا في مشكلة ان عملية الانبات مش هتلاقي اكل علشان الجنين يكمل وتحصل عملية الانبات، فتبرعت الفلقتين بالموضوع ده كده. قال لي طب بالنسبة للبذور الاندوسبرمية، وخلي بالك عشان دي من التعديلات اللي اتعدلت بقى، البذور الاندوسبرمية خلي بالك البذور الاندوسبرمية وهي التي لا يستهلك الجنين وهيبقى عين الاندوسبرم هيستخدمه في المرحلتين، ده ممكن يحصل في ذوات الفلقة الواحدة وممكن يحصل في ذوات الفلقتين. اذا اقدر اقول ان انواع البذور نوعين، في بذور اسمها اندوسبرمية وفي بذور اسمها لا اندوسبرمية. البذور الاندوسبرمية لا يستهلك الجنين الاندوسبرم، وبالتالي بيفضل الاندوسبرم معاه، مطلوب منه يعمل تكوين جنيني، مطلوب منه يعمل عملية انبات، يفضلوا الاتنين موجودين معانا. وده ممكن يحصل في ذوات فلقة واحدة وذوات فلقتين. اما هناك في بعض انواع ذوات الفلقتين زي مين؟ زي الفول والايه والبسلة، اعمل حسابك ان في بعض الانواع يكون الجنين طفس ويستهلكه في عملية التكوين الجنيني لدرجة ان هو بيقعد يعيط لانه خلص الاكل، فقال لك هعمل ايه في الانبات؟ فتضطر ذوي الفلقتين تقول له انا اللي هكمل عملية الانبات ما تشغلش بالك. تعالى اما نشوف البذور الاندوسبرمية ديت بيحصل فيها شوية حاجات. البذور الاندوسبرمية اللي هي ممكن تكون في ذوات الفلقة الواحدة أو ذوات الفلقتين، وفي بذور اسمها البذور اللا اندوسبرمية ودي بتبقى في ذوات الفلقتين، بتبرع تقول لك الفلقتين هتكمل ما تزعلش نفسك يا عم الجنين. في كلا الحالات الغلافين ده هم هيتحولوا إلى قصة مش دي البذرة؟ قال سواء بذرة اندوسبرمية او لا اندوسبرمية. وفي كلا النوعين من البذور بيندمج الايه والغلافين ويتصلبوا ويتحولوا لحاجة اسمها غلاف البذرة اللي ممكن يسموها القصرة. القصرة دي قال لك الغلافين البيضيين في البذرة يبدأوا سواء في ذوات الفلقة واحدة او ذوات الفلقتين يتحولوا الى غلاف البذرة وممكن اسميه القصرة. حلو قوي. تعالى بقى اما اكلمك على البذور الاندوسبرمية. مش ده اللي الجنين نفسه مسدودة؟ نفسه مسدودة وبيبقى عامل حسابه ليه ان هو في التكوين الجنيني بتاعه ياكل شوية اندوسبرم ويسيب شوية اندوسبرم الانبات. ايوه يا باشا، وده اللي بيحصل في ذوات الفلقة الواحدة او في ذوات الفلقتين. خليني في ذوات الفلقة الواحدة اللي هم في الاندوسبرم. قال لي في بعض انواع ذوات الفلقة الواحدة مش ده حضرتك المفروض ان هو غلاف المبيض؟ قال له والحلوين ده هم الدبل ده هم اغلفة البويضة؟ قال له بص دولت الاتنين هيلتحموا مع بعض. أغلفة المبيض هتلتحم مع أغلفة البويض، بس المبيض ده بيكون ثمرة وهنا المبيض مفهوش، وده المفروض ان هو يكون بذرة. قال لي في الحالة دي هتتكون ثمرة فيها بذرة واحدة. يبقى في بعض ذوات الفلقة الواحدة لما بيبقى في بذرة واحدة تلاقي أغلفة المبيض تلتحم مع أغلفة البويضة، كل دول بيبقوا حاجة واحدة فتتكون ثمرة فيها بذرة
واحدة. إذا التحموا الاتنين مع بعض فتكون ثمرة وحيدة البذرة تعرف باسم الحبة، ودي اللي اسمها الحبوب. والحبوب دي دايما بتبقى في ذوات الفلقة الواحدة، يقول لك حبة قمح، حبة ذرة. الحبوب ديت ذوات فلقة واحدة. ايه اللي حصل؟ التحم غلاف المبيض مع أغلفة البويضة والاتنين كونوا ثمرة فيها بذرة واحدة. لو عندي ثمرة فيها بذرة واحدة بيسموها حبة، زي حبة القمح أو حبة الذرة. هل كل ذوات الفلقة الواحدة كده؟ لا، في حضرتك قد لا يحدث هذا الالتحام وتكون ثمرة فيها بذرة واحدة برضه وفيها اندوسبيرم زي البلح. يعني البلح ده حضرتك، البلحاية دي، التمراية دي، حتى احنا بنشوفها كويس، التمراية دي اصلا مبيض، والنواة اللي جوه البلحاية ذات نفسها اللي هي النواة اللي جوه دي حضرتك البويضة المخصبة، والقشرة اللي هي الناعمة اللي بتبقى ما بينهم ده هو الاندوسبيرم. ولذلك ده القشرة الرقيقة البيضة اللي موجودة في البلحة دي هو ده الاندوسبيرم. يبقى عادي ثمرة بها بذرة واحدة لا يحدث هذا الالتحام لتتكون بذرة وحيدة الفلقة كما في البلح. يبقى كده تعمل حسابك ان ذوات الفلقة الواحدة الاندوسبرميين لهم حالتين، ممكن تكون حبوب وممكن تكون نواة حضرتك او اللي هي البذرة الواحدة العادية خالص زي البلح. اما في ذوات الفلقتين، ذوات الفلقتين عادي خالص. قال لي حضرتك قد تنتج بذور اندوسبرمية. طب مين ذوات الفلقتين اللي فيها بذور اندوسبرمية؟ قال لي زي مين؟ الخروع حضرتك. الخروع اعمل حسابك ان هو من النباتات المحترمة اللي الجنين بتاعها مهذب، اللي الجنين بتاعها عامل حسابه، اللي الجنين لا يستهلك حضرتك الاندوسبيرم ويفضل الاندوسبيرم بيشغل حيز موجود عندها، ودي حضرتك تبقى بذرة في ذوات فلقتين. اعمل حسابك. وفي هذا النوع من البذور لا تخزن الفلقة او الفلقتين، مفيش تخزين اكل هنا، خلاص الاندوسبيرم هيقوم بالموضوع، الاندوسبيرم هو المسؤول. انما في بعض انواع ذوات الفلقتين زي الفول والبسله قد اذا تم عمليه الاستهلاك للاندوسبيرم فبتضطر الفلقتين للتدخل حضرتك، وده بيحصل في ذوات الفلقتين. اي بذره حضرتك، اي بذره هنا اللي هي البذره اللا اندوسبرمية هي ذوات الفلقتين، انما هنا حضراتكم دي لازم تبقى ذوات فلقة واحدة. عاوزك تفهم فكرة حياة النبات. لما بدأنا بالتكاثر قال لك تبدأ جميع الأحياء في الأول بتأمين بقائها كفرد. النبات بيعمل كده، النبات حياته مرحلتين، بيأمن بقائه كفرد الأول. أول مرحلة من حياة النبات اسمها مرحلة النمو الخضري. يقول لك انا اهم حاجه ان انا اخضر، اكون جذر كويس، ساق كويسه، اوراق كويسه. دي اول مرحله من حياه النبات. بعد ما النبات يطمن على نفسه ويعمل عمليه النمو الخضري يبدا يفكر في عمليه التكاثر، يخش بقى في المرحله الثانيه من حياته اللي هي مرحله الازهار والاثمار. يبدا بقى اللي انا عاوز افهمه لك ان طول ما احنا شغالين نمو خضري فان كل الهرمونات وكل الاكل وكل الغذاء مسيطر على مرحله النمو الخضري. اما اذا دخلنا في مرحله الازهار والاثمار فاحنا بنبدا في بعض الاحيان نقول بقى النمو الخضري توقف انت، لان احنا هناخد الهرمونات وهناخد العناصر الغذائيه عشان نكون الازهار والثمار. اذا النبات مجهز نفسه طول ما هو شغال في المرحله الاولى، مجهز كل احتياطيات النبات عشان يتم العمليه دي. لو دخلنا في العمليه الثانيه حضرتك فانه هيسخر معظم احتياجات النبات للعمليه الثانيه. ولذلك المشكله بقول لك ايه؟ يؤدي نضج الثمار والبذور غالبا الى ايه؟ تعطيل النمو الخضري. لانه طالما دخل بقى في ازهار وبذور واثمار والحركات دي كلها، قال لك فانه احيانا واحيانا كمان الى ايه؟ الى موت النبات. ليه بقى الكلام ده بقى؟ ليه بيتعطل النمو الخضري وممكن يموت النبات؟ خاصة اذا كانت النباتات الحولية، النباتات الحولية دي اللي بتظهر في موسم معين بس حضرتك زي الشعير والذرة كده. قال لي طيب، قال لي ايه السبب بقى؟ بسبب استهلاك المواد الغذائية المختزنة
وتثبيط الهرمونات. يا باشا كل الهرمونات وكل الأغذية بتوجه لعملية الإظهار والإثمار، وبالتالي حضرتك المواد المخزنة وعمليات تثبيط الهرمونات هتتوقف عملية النمو الخضري، وقد يموت النبات. طبعا النباتات الحولية قلنا زي الذرة والشاي. إذا لم تلقح الزهرة، إذا لم يتم تلقيح الزهرة، فإنها تذبل الزهرة وتموت. أنا عندي 3 أفكار تخلي بالك منهم. إذا حصل تلقيح وإخصاب، التلقيح هيكون ثمرة، والإخصاب هيكون بذرة، فهكون ثمرة وبذر. إذا حصل تلقيح ولم يحدث إخصاب، هيكون ثمرة ومش هتتكون البذرة لأن ما حصلش إخصاب. طب إذا لم يحدث تلقيح، وبالتالي أكيد لم يحدث، إذا لم يحدث تلقيح فإن الزهرة تذبل وتموت. تخلي بالك من دي. تلقيح وإخصاب، تلقيح ثمرة والإخصاب بذرة. طب تلقيح بس، قال لي لقحت بس هتتكون ثمرة بس مش هيبقى فيها بذرة. قال لي طب إذا لم يحدث تلقيح أصلا فإن الزهرة ستذبل وتموت، لأن حضرتك إذا ما فإنها سوف تذبل وتموت، لأن هنا مش هيحصل التلقيح، وبالتالي هنا مش هتتكون الثمرة. في بعض أنواع من المفروض الثمرة تبقى جاية من المبيض. أي ثمرة ما عدا الكدابين هي مبيض. في بعض الأحيان الثمرة تقول لك أنا عاوزة أحتفظ بحاجة من مكونات الزهرة زي الرمان، وعاوزك تبص على الرمان، تروح تقول لبابا هات لنا رمان عشان أتفرج على الكأس، وهتلاقي جوه حاجات طالعة كده اللي هي الأزدية. فالرمان بيحتوي على أو بيحتفظ بالكأس والأزدية. الطماطم بتحتفظ بالكأس. البتنجان والبلح يقول لك الواد ده بتنجان، ده واد بلح، دولت وفاكر نفسه واخد الكاس. لا، هم واخدين الكاس فعلا. يبقى كل من البتنجان والبلح الاتنين بيحتفظوا بمين؟ بيحتفظوا بالكاس. والقرعه بتتباهى بشعر بنت اختها؟ لا، بتتباهى بالتويج. القرع بيحتفظ بالتويج. يبقى انت عندك الرمانه كاس وازديه، البتنجان والبلح محتفظين بالكاس، واضح خالص. سبلات الكاس اهي واضحه خالص. وعندي كمان حضرتك القرعه بتتباهى بالتويج، بتغطي قرعتها بالتويج. دي حضرتك بالنسبه للحاجات اللي بتحتفظ بالموضوع. حل معايا. اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. أي مما يلي يمثل الخطوة الأولى لإنبات البذرة؟ البذرة علشان يحصل لها عملية إنبات لازم مية. يلا حبيبي انبروا مية، اشرب مية. يبقى يحصل تشرب المية، يبدأ يتكون الجزير، وبعد كده الريشة، وبعد كده القصة. يبقى هنا لازم تشرب المية الأول. قال لي من الشكل المقابل الذي يمثل بذرة نبات من أمه فلقتين، أي الاختيارات التالية يمثل منشأ كل من س وصاد؟ طيب، يعني س ده أولا، س ده اللي هو الإمبيريو أو الجنين. ده الجنين المفروض إن هو كان خلية البيضة. حلو، الجنين هو خلية البيضة. أما حضرتك خلية البيضة اهي وخلية البيضة، يبقى يا دي يا دي. طيب، اما صاد دي بذرة وده الكفر بتاعها، ويتحول حضرتك الى اغلفة البويضة، تتحول الى غلاف البذرة. يبقى هنا حضرتك هنختار الاختيار ج. بص كده الشكل المقابل يوضح قطاع فيه طماطمايه. قال لي طب بص بقى، الطماطمايه هي عبارة عن مبيض، واللي جواها هو بويضات البذر، والبذر ده بويضات مخصبة. اذا اكس ده هو 2 نون، وجدار المبيض نفسه وخلية جسدية. يبقى الاتنين ثنائيين المجموعة الصبغية، كل من اكس وواي دي خلايا ثنائية المجموعة الصبغية. المبيض نفسه، خلية الميسم نفسها،
القلم نفسه هي خلايا ثنائية المجموعة الصبغية اللي بيبقى جوه بسبب الانقسامات، هي اللي ممكن طالما البويضات دي، البويضة هنا بويضة مخصبة عشان جوه الثمر، لأن مش هتتكون إلا بويضات مخصبة، تبقى ثنائية المجموعة الصبغية، يبقى كلهم 2 نوع. في حاجة اسمها الإثمار العذري. إثمار عذري معناه إن إحنا نكون ثمار بدون بذور من غير عملية إخصاب. ما هو شيء طبيعي إذا تكونت الثمرة بدون بذور، يعني أنت هتعمل تلقيح بس، يعني حبة اللقاح هتيجي هنا كده وتقوم جاية حضرتك مكونة المبيض، وبالتالي حضرتك إذا تكونت الثمرة بدون بذور، يعني تكونت نتيجة تلقيح، أنا عاوز التلقيح يكون الثمرة والإخصاب يكون البذرة. طب أنا مش عاوز بذرة، قال لي اعمل تلقيح بس وما تعملش إخصاب فتتكون ثمرة بدون بذور. يبقى عملية تكوين ثمار بدون بذور عن طريق تلقيح ولا يحدث إخصاب فده اسمه إثمار عذري، وهذا لا يعتبر تكاثر، لأن التكاثر معناه لازم تنتج بذور. انت لازم تخلي بالك ان الإثمار دوت حضرتك ممكن بيحدث طبيعي كما في الموز والاناناس، وممكن يعملوه صناعي. نعمله صناعي ازاي؟ قال لي انا عاوز اضمن عمليه التلقيح وما اعملش عمليه الاخصاب. قال لي طب ما انت لو حطيت حبه اللقاح، قال لي لا بلاش حبه اللقاح، ممكن اعمل الموضوع صناعي بطريقتين. قال لي اجيب خلاصة حبوب اللقاح. قال لي دي عبارة عن ايه بقى؟ عبارة عن حبوب لقاح مطحونة، ما انا خايف من الانواع تشتغل، فبجيب حضرتك حبوب لقاح مطحونة وتبدأ حضرتك وحطها في الإيثير الكحولي. طالما اتحطت حبوب اللقاح المطحونة اللي في الإيثير الكحولي هنا، الاقي المبيض اتنفخ وكون ثمرة وما تكونتش بذور لان ما حصلش اخصاب، وبالتالي ده حضرتك ممكن اعمله. او رش مياسم الازهار باستخدام اندول او نفسول حمض الخليج اللي هو تكوين الاكسينات، اللي هي خلاصة الاكسينات هنا هو باندول او نفسول حمض الخليج، برضو بتلاقي المبيض انتفخ وكون ثمرة بلا بذور، ودي الطريقة الصناعية. يبقى الطريقة الصناعية يجيب خلاصة حبوب اللقاح، يرش مياسم الازهار باندول او نفسول حامض الخليج. بص معايا كده، بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة بالشكل يمثل قطاع طولي في ظاهرة نبات أي الأجزاء بالشكل ليس له دور في إتمام عملية الإثمار العذري. قال لي بص س ده أكيد بيتم الإثمار لأن دي حبوب اللقاح، ولام ده المبيض، ده هو عين ده ملوش دعوة، وصاد ده هو اللي هو التخت، وبالتالي صاد وعين هم اللي ملهمش دعوة بالموضوع. يعني صاد هنا مش هختارها، يبقى اللي ملهمش دعوة ليس لها دور هم صاد وعين، اللي هو الجزء بتاع التخت اللي مترتب عليه والجزء بتاع الكاس اللي موجود حضراتكم الاتنين. في مقارنة مهمة بين التولد البكري اللي احنا اخدناه والإثمار العذري. التولد البكري بيحدث في عالم الحيوانات، اما الإثمار العذري اللي احنا بنحكيه دلوقتي ده بيحدث في عالم النباتات، وده اول فرق بين الاثنين. طب ايه تعريفه؟ خدنا التولد البكري وقدرة البويضة على النمو الى فرد جديد دون اخصاب بمشيج مذكر، انما هنا الإثمار معناه ان حضرتك الثمرة تتكون بدون اخصاب، هو قدرة المبيض على تكوين ثمرة دون ان يتم الاخصاب، وهنا حضرتك تكون ثمار بدون بذور. ده ممكن ان يحدث طبيعي. التولد البكري خدنا مثالين في ذكر نحل العسل وحشرة المن، وده يعتبر نوع من التكاثر اللاجنسي، انما دوت حضرتك لا يعتبر تكاثر لانه بيكون ثمار دون بذور. ده يمكن ان يحدث طبيعي في المن ونحل العسل، ده حضرتك بيحدث في الموز والاناناس بشكل طبيعي. هل ده ممكن التولد البكري يحدث صناعي؟ كنا بنجيب البويضه بنشتغلها، وده حصل في نجم البحر
وكمان في الضفدعه لما قدرنا ان احنا نجيب البويضه ونعرضها للمجالات الكهربائيه والوغز والرج والمواد الكيماويه، كل الكلام ده كده، هنا برضو بنقدر ان احنا نعمل الكلام ده، وكوننا اجنه مبكرة، كوننا أجنة مبكرة من الأرانب بنفس المنشطات المماثلة. هنا ممكن يحصل عن طريق رش المياسم بخلاصة حبوب اللقاح، أو أندول أو نفسول حامض الخليك. يبقى دي حضرتك أهي تعمل حسابك في الكلام دوت، وشدوا حيلكم وربنا يوفقكم إن شاء الله. كده الجزء بتاع التكاثر في النباتات الزهرية خلص على خير، ربنا يوفقكم ويرضيكم إن شاء الله.